كلنا نحب نكون أشخاص مؤثرين بالحياة، ونحب نساعد ونسند كل اللي حولنا، خصوصا اللي نحبهم وقريبين من عندنا. نحب لما يكونون حزينين نعزيهم، ولما يكونون فرحانين نفرح وياهم. سألتوا في يوم نفسكم من وين اجتي هاي المشاعر بداخلنا وشون انولدت بداخلنا؟ أكيد كلنا نعرف الإجابة ونتفق عليها، إنه الله هو اللي حط هاي المشاعر بداخلنا، وهو اللي خلانا نحس بالآخرين ونهتم بهم. بس السؤال الأهم يبقى، إذا كنا إحنا البشر عندنا هاي المشاعر تجاه الآخرين، لعد الله مشاعره من نحونا شلونها؟ إيش قد هو يحبنا وإيش قد هو يهتم بينا؟ كمية المحبة اللي تجاهنا إيش قد، وكمية المسامحة والسند والعون تجاهنا إيش قد. يجوز تقولي أنا ما أحس بهاي المحبة، مو شرط تحس بها، لازم تصدقها. إذا اليوم سألنا أب قلنا له إيش قد تحب ابنك، أو هل أنت تحب ابنك، أكيد راح يقول شنو هذا السؤال، هو ابني وأني أحبه، حتى لو هو ما حس بهاي المحبة فأني راح أحبه. إذا كان الأب البشري هيك يكون جوابه، لعد الله اللي أنت خلقته شنو هو جوابه نحوك؟ الله يحبك لأن أنت خلقته، الله يحبك محبة أنت ما تقدر تستوعبها. الله ما يحبك بسبب تصرفاتك أو عاداتك أو أعمالك، الله يحبك من قبل ما تنولد. الله يحبك لأن أنت خلقته.